سلام سلام يوتيوب قناه تخاتلتي كمل لكم كما تخونوا እግዚአብሔር ይመስገን انا بطعم سلاميه مسخم زلخو يرد حفتكم هي يوتيوب قناه حدش تزخنكم بዛ ናይ ደወል ምልክት سبسكرايب ናገርኩም ቤተሰብ ይኩን ማለት ይብርኻተይ سبسكرايب ገርኩም ሼር ላይክ ኮሜንት ናገርኩም ሃናጽ ዝኾነ ርእይቶታት ስለጽሕፉለይ ኣዘይ ካብ ልቢ የለመስግን بطعم የልፎትኩም بطعم የለኽብረኩም ማለት እዩ حدش تزخنكم ካንኩ አድሕና መጽኹም ለይና ወልኩ በዛ ናይ ደወል ምልክት سبسكرايب ናገርኩም ቤተሰብ ይኩን ማለት ይብርኻ አና ከአኹል ጊዜ ላኻትኩም ክጣመኩም ይኽእልዩ تمهارلو تخليكم كتزناقعلو تخليكم دولكم حدشت فيديوهات حيز منصا ايكحمقي سخاتكم دما خم كل غيزيكم شير لايك كومنت ناغوركم منبرتتعكم ايفليني هناص زخونه كومنتكم نصحافكم تتغاغي خرم تخكلت ليون كتتواوعوني ني عليكم مالتي برخاتي نايلو معنت فيديونا دما ابزي 3-4 مع فيديو زي سمعنا لي تجرم السبيل لي غرمو السبيل زي فيديو زي مسراخوسي بطعم يدنقيص بطعم مالتي مالتها تግራይና ውሽጥ ሲ ከምዚ ነገር ሰሎዲልስ بطعم ሰንቢደየ بطعم ለፍርሕካ እዚ በውረሮም ገለይሎም ናተናገርሉ ኣብቲ ዩቲዩብ ቻናል ናይ ዋዕላቶም ናይቶም ለቀቀው ሰባት ሪኢኹም ወይኹም ብዙሕ ሰውን بطعم ተገሪሙ ማለት بطعم ለግርመካዩ ለፍርሕካ ለዩ بطعم እና መጀመሪያ بطعم ይሕዝንኻ ቶም ህዝብና ወሉ ነብሩለውሲ بطعم يوم لحزنኻ ማለት እዩ كمزي لا مئمان قصهم يوم كيدهم نيو كافتي مفرح حليفومسي كافتي مفرح حليفومس عمرعان عدموينا يولو ماين هوينا ناي وعلسي لبعال بعال اللويو سويت مسياله ورح وتحردي افتي افك علي يولو مالتي انا زبورو رملو ولو سي مالتس بنبره يا نبره العينوتيني مثلني كلهم يلي كمزي نجر يلي كينبل ثم كباب ملو يوم تزاريهم إذا نجر زيسي سلولة يوم تزاريهم نو يسألت سناسي كم زي لهم حوي قاصل يوم مشت عند حدا عمشت وصيم قلعت ناس كم زجيرهم لخي عموهم كم زجيرهم حاميمهم كبهالس نسمعنا خال قدم لا مالتي جن إذا نجر زي زهم كباب زيوم زبورهم لولوسي لما إيمان قصهم يوم كيدهم نو مالسي أمنوا يوم نو أو ما نجلت حاسيب ناسي نحوينا ما صح قلعتيو أفتي ناتو قلاين دحرات حاسيب ناسي وعلو ندحر خيبنا ندحر حميم ناسي أفتي قلاين نسو ندحر دعات حاسيبهم قولوا عسي يحوي يوم لولو مالتي كمزل سبعخمو الناس نقرزي لما إيمان قصهم يوم كيدهم نيو زنقرزي سي لما إيمان قصهم يوم كيدهم نيو بتليتن حنتو لاريتنا لزارو نوراسي كمل أخصي فلينا عين ريوي نكع خمل أخيو ماسح قولعتيو يقولوا نيرو مالتي إنا أنا الجرم النساء غشتي اللويديوم غشتي هلك أتات مهوراتنا هايمانت سي أفتخبار سي اللويديوم على كم زي عينت لما إيمان قصو شيء أنا سي لما إيمان قصو مهلاهم تم كبابس بطعميهم لحزنها بطعم مالتي سمعوا أمو تلولوا له حينا نيرنا ريئي أيوم أنا كمي ملك علو سم دا حدا سنو قياسي ولو عينون حدا يعينو ولو سلمي يويلم أليلو بعلو رغم بقالو يتزاريبنا وزي يوسر وزي يزاريبنا أنا قنا قلت إليه راخو بس قالوني كم نحنا قال يكون نوين يتقالوس كم نحنا يكون نوين ينبر قالوني حي تزاريبنا إن عيد بتعمي تزاريبنا بزح زراوات تزاريبنا يو قنا الشي اللي مسيه من زارلكم هيك عمن نهزاركم غيرو نسو مرجيتا جيتا بخمي سبع عمير المرجيت دوغي مم يوم زوصو سم بينهم ديمس قالوا تأستون خلوهم بينهم يوم دوغي مم زوصو ونحنا بينهم من حجنا لأتنا أغسط لها أمر عدم ودا وعدم يوسر زخانة مرعتات مع عدم يو إذا عدك ما ده سعفك حقا حزي ورا زخبها بزي بداين تغيرو تعمي إذا عدم يو ورا الصحفة بالكافتا خوحو تأفافيتو صغم تبتلها قنا نخلنا قنا قم زمال عفت عرينا عينا نريو مخاكو بس ما مولهم فس قدس بس مسلاسي بطعمي لفرحك أنا خمسين نجر بطعمي يفرح جن أنا سي تنولاديتنا لولو اللواسي ببخبابي اس بزح نجر الليو قفير الخونة قوصل ندحر حاليو إذا أكل خونة نجر لا تايا ندحر أوريصنا ياسي الخونة نجر كل خعنايو قال خرخبنايو لبها النجرات نسان وصلوا لي بطعم جج في الخونة قوصل إذا أوصل زي ندحر أوريصنا ياسي قال خرخبنايو عسعس كبليو لدك أنا خلق علنايو كم زي ثار ولا نجرات تسمعها
ካብ ቀደም ዋላሲ ከምሳት ነገራት ሲበሃል እዩ ኣብዞም ከባቢዚኦም ግን ብጣዕሚ ኸኣል ገነን ኮይኑ ማለት እዩ ኣመርዓን ዕድሞይና ማለት ከም ፈጣሪና እዩ የንልብለዋ ማለት ፈሪሐን ደይኾን ኣይለስ ኣነስ ለባዕለይ ተደናጊርኒ ብጣዕሚ ለፍርሐካ ኣብ ከምዚ ዓይነት ኩነታት ምህላዎም مخاصلا مؤمن قصهم يومنيو الشيطان دخاختو لتخيل مؤمن ينيو لا شيطان سيل مؤمن دارغا ينيو مالتي انا كم زي كنتات مهلاو مس بطعم يوم لحزنخا دارغا ملأخي خاب ملأخسي فلينا عين ريو كم ملأخسي فلينا عين ريو يندلو الناس فرحان دي يخونا خمزي لولو ايله انا البعليس تحواوي سنيو بዛ عامه مهرت زيسي ኣብ ከምዚ ዓይነት ኩነታት ምህላዎም ቶም ህዝቢቶም ከባና ኣነ ዚ ቪድዮ ምስራኸው ወሲ ብጣዕሚ የፈሪሕ ብጣዕሚ ማለት ኣብ ትግራይሲ ከምዚ ዓይነት ነገር ስኒኡ ድዩ እስካብ ህዚ ማለት ኣብ ትግራይስ ከምዚ ልበለ ነገር ስኒኡ ድዩ እስካብ ህዚ ቀደም እኳ ከምዚ ነይሩ ዞም መልኣኽለይትሲ ከምዚ ሓውዮ እንድድሙ ላው እንድሕዳ ኣኺርኻስ ገለ ይረኽበካ ዓባይ ቆጽልላሲ ዝኾነ ነገር ሰፈራዊ ምናምን ክበሃል ቀደም ትሰምዕኻ ግን ከኣና እዚኣቶም ግንን ልበለ ኮይኑ ዳርጋ ላ ምእማን ገጾም እዮም ከይዶም ንኦም ማለት እዩ እግዚአብሔር ኣምላክ ይቅር ይበለልናሲ تهزوناس بلاي فلاطوس بقالا كالي نجار يخيدنيو سيطان لم مؤمن قصم يوم كيدوم نوزوم كباوزيوم مالت انا ز نجار زي سؤال كحلفه يغبوي بتلينا هايمانوت مهورات لخونكم سوات عبيت ميدياتات كيدوم زي باكال ديوم ترخيوم ولا زوم كباب اكيو كاديو لخونه نجار كغبرلوم يغبا مال لخونه نجار سي كغبرلوم يغبا ولا بتمرتنا هايمانوت ديو كاز امنت زي سكوصي يغبو امر انا زن ولاديتنا لولواسي مالت فريحهم دو يخونو كسكاب كندزيس كمل أخنا أيو لكع خمل أخينا نريئو ما تحقو لعتيو عبر رمسي قدنينا نعدمو مرعاي ولو تنساتهم لنورو ويوم نزارو لو منم كقورو سلالي يخولو مالتينا كاف فرحل تسأدي يخون مالت كم زيلهم كم أملخنا أيو نريئو كولو خلوس كاف فرحل تسأدي يخون مالت فريحهم دو يخونو دحراي ازي أنا خم ولكاي المسلاني كم إمنة لتتحازى نقريب بولدي بعبيت لصنح نجر كم امنه نجر غيرهم كم زي البلل تولدني امو خمس خغبرنا ينا تبهاله لك خمس امنه نجر لك خمس مان صلوتنا امنو لك خم يوم امينو مول خوني يلبل عيننا رينايو كم زي غبريو ماي ليستي مغب لا يبلعيو رقيو صديو اولي حرديو بعللو ناي بعليو لو اقول بعللو او تحردو لسبيت لني ايولو مالتي بتعمل تجانننا ኣብ ሕማቅ ኩነታት ከም ለለው ዞም ከባብዚኦም ይለረዳእካ ዞም ስለዚህ ናይ ሃይማኖት ምሁራት ልኾንኩም በተለይ ዓበይቲ ሚድያታት ኣብ ትግራይ ለለኹም ስጠመተ ጌርካ ለዞም ከባብዚኦም ኣገዝ ክግበረሎምና ካብዚ ነገር እዚ ስክወፁ ይግብኦም በእውነት ብጣዕሚ ይለፍርሐካ ብጣዕሚ እዮም ልደንግጹኻ እዚ ስለ ሰይጣን ምእማን እኮ እዩ እኒኦ ብሓፂሩ ስለ ሰይጣን እዮም ልኣምኑ ኣለዉ መባፅሒ ቆልዑት እዩ ኣብኡ ለማንጨለት ንሕፀብ ኢና ብዓይንና ለርኢና የና ይብለዉ بعيننا نرينا قلعت يدحننا يلك خم املخسي كاب املخسي نفوليو يملولو مالتنا عبيت ميديات السوشيال ميديا تطقمو سبات بتلينا هايمانوت مهورات لخون سبات وبطعمي يوم لحزن خاتم حرسب بطعمي يوم لحزن خا مالت بامنت حيزم وصلوا لصنحو بامنت حيزم وصلوا لتقعز فريحهم دي يخون خمزي لولو يلانا مالت مصي دحراي كم خي يغبرنا يلوم دو فريحهم يخون بر سوات يدحنيو مغبي بلعي ما يستيو افتقالاوي تتحصيو كاله تدحنيخا تا عينت امنتي تا اخاختو لتخلزي ازي كو زوم كباب زيم طرح لي هونه بب خبابي بزح ነገር አለዩ عباي ቆጽሊ ገጅፍ ቆጽሊ ወይ ከዓ همزي عابي امبا እንድሕዳሃልዩ እዚ አኮል ኾነ ነገርኒ አታያ ዛቆጽሊ እዚ እንድሕዳ ቆሪጽናያሲ ቆልዑትና ከምዚ ክጋራሲልናዩ ኾነ ነገር ሰፊራ አታያ ከምዚ ክበሃል ይሰምዕ ያነ ሰምዒኩም ትኾኑ ስኻትኩም ለ عابي ገጅፍ ቆጽሊ እንድሕዳሃልዩ ዛቆጽሊ እዚ እንድሕዳ ቆሪጽናያሲ عسعس كبليو أوصل خونه نجرني أيو كبال سمعنا جن كأخ أمن ريفت يعني سمعون يفت أو زقصل زيس كم زي لبل اللي يمو يدحنيو يمحري مجبي بلعيو قال خبها الجن ولا بتأذن نسمعنا كدم يلو لهم خونه نجر تسأل أسناي من عمل كبال سنسمعنا أول كلنا نسمع تسأل أسناي كم زي أو عوي جدف قصل خونه نجر كله أيو أنا تقريتنا يحصل خونه نجر كلنا زم كمان زي كلك 5 قدم نسمع لنا ورنا قولعت اندحر داوليدكا بخردي لبهال ولاس حساس ولو وسيدكا لجبل جدن يخاتهو بخرو ولادكا مالت حدا خاف جزا لولدكا يقلعخا لجبل كيدخا جدن يخاتهو في كم زي نيرو قدمسي نسمع نيرنا هنا سمعوا اندحر دانيرهم مالت كاف جزا حدا ندي حساس ولو دي بخردي لبهال
حدا ولادك جن جدا لجبل كيرخاته لك خمزي بورن سمع المرنا قدم دحرنا خدنا خدخة تجدي فيديو خلنا نقدر تحاني أمي تديم رولو كم زي عن تاريخ مشلو نسمعه زوم كوازيم كأ كم زي نجاريني أول يعني أنا ساعتهم كأ كافت مفرحي جالي فهم صاملي خمو ويمنو سلازي كاوز نجار زي كوازو نهاي مانت مهارات يكونوا عبيت ميدياتات يكونوا بدن بي طمته خجبر اللهم يجبا مالتي زابير أملاك جبرنا حدي ويقري بلنا نمبر زنجار زيسي السيطان مأمان يوم كيدوم وبقى تقليدهم سي السيطان عمينهم يوم لك خمل أخينا نريو مال أخي يزيست ولا حنت للرخبية ولا أنا بتعمي قريب كعلى بتعمي ونفرحك مالتي زم كباب زم حزبنا خا مالتي هذا فيديو أمري خاص وإلكا محلاف لي خونا زي مهارن خريستوس وأنا إلكا محلاف لي كنا جن كعب دم ببروجرام تغيروا له حدا نجار كجبر اللهم يجي بتمرت ديو حجزوا بناي هايمانوت مهران ديوم كحجزوا ولا سلخونا نجارس كجبر اللهم يجبع مالتي كم زين نحرد عقاصينهم زم كباب زيمسي كاب قدام يصنحهم كبحال صنيحنا خم اخا يوم القصل له كم اصنيحاتنا يولو كم اخا يقصل له لتولد ولادهم ولاد برساتهم صنيحنا ناولو خم يلهم يخدلو لولدوا مساتهم كا صنيحنا ناولو خم يلهم كبعزيهم سلازي ستا عينت هايمانوت اي مرس فحفح لو عدنا كم زي ترى خوينسي بتعمل خفاء هايمانوتي ونا تسفحفح الخدلو خم لمدخ اخو السديو مالت እግዚአብሔር አምላክ بلي فلاتنا نغورو ነገር يقري بللنا يعني ما عندي فيديو زيات مسني رابروخاتي بطعمي لفرح ነገር يعني خمسة عينت فيديو فرحي فتي فيديو رئي مالتي እና ጠመታ ይገበረሉ ባይ ባይ